لك اخي وينك؟ ما عندك نت يعني؟ ناطرك. اخي اسمع، انا ما عجبني كلامك امبارح. قصة بدك تسافر وتطلع برات البلد، نحن ما هيك متفقين. نحن متفقين انت جوا وانا برا. انا بشتغل وببعتلك مصاري، بس يصير عندك نت حاكيني، بس ظاهر مسجات ما عم تصلك. رنيلي سكايب اذا بتقدر، يلا ناطرك. اخي اسمع، انا ما عجبني كلامك امبارح. قصة بدك تسافر وتطلع برات البلد، نحن ما هيك متفقين. نحن متفقين انت جوا وانا برا. انا بشتغل وببعتلك مصاري، بس يصير عندك نت حاكيني، بس ظاهر مسجات ما عم تصلك. رنيلي سكايب اذا بتقدر، يلا ناطرك. أخي القصة مو هيك، القصة مو قصة مصاري، المصاري اللي عم تبعتهم عم يكفوا. ما بدي أهلك يدروا قصة السفرة، بس يا أخي هون بالشام ما عاد ينعش. رح حاول دق لك مكالمة فيديو، نجرب افتح. أخي القصة مو هيك، القصة مو قصة مصاري، المصاري اللي عم تبعتهم عم يكفوا. ما بدي أهلك يدروا قصة السفرة، بس يا أخي هون بالشام ما عاد ينعش. رح حاول دق لك مكالمة فيديو، نجرب افتح. الو، مرحبا يا عمري. حبيبي كيفك؟ تمام، كيفك انت؟ ما في نت، علقت صورتك ها؟ يا الله. والله ما عم اسمعك. ما صورتك ما عم عم اسمعك. تقطش. مكالمة طيب ليك عادية. ماشي، اتصل فيني على السكايب، ناطرك انا. ايه حبيبي فهمني شو القصة؟ متمني امسك الوريد واقطع شريان الشوق، حتى بطل حن اشتاق لناس صارت فوق. عايش جوا الوطن بالاسم لكن انا متغرب، عم حاول اتأقلم على الموت كل يوم عم جرب. بتضلك احسن مني ما عم بتشوف اللي بشوفه، بتمد ايدك للصلح كله بيمد سيوفه. ما عم بقدر اسمع الا صيحات ايتام، ما عم بقدر شم الا ريحة الدم بالشام. ريحة الياسمين تغيرت، ميات الشام تعكرت، النفوس تعترت، الانسانية تقتلت، الناس عنا بتضحك لكن من جوا متاكلة، والحزن جوا دمنا صار كله عهالشاكلة. تتذكر يا اخي لما قلت لي ما بنتفرق؟ الشام عم تشتاق لك حتى ياسمينة المعتق. حيطان البيت حنت لك عليها الصور تتلزق، كل يوم بيمرق بغيابك غصة قلب بتشردق. حاسس فيك يا اخي صبر، بكره الشام رح تتعافى. شايفه اولادها عم تموت حامله الحزن عكتافها. يا اخي دير بالك تنسى الشام مالها خرسة، الشام حنونة لكن نحنا علمناها تأسى. متغرب لكن اسم الوطن عم يمشي بدمي، مشتاق لتراب بلادي، مشتاق لريحة امي. لا تلومني متغرب عن بلادي حتى عينك، ارجع من الغربة اقوى ارسم الفرحة عجبينك. سوري قديم ببقى ما رح تغيرني شدة، من محمد ويسوع عنا القوة مستمدة. قرآن مع إنجيل هيك سوريا علمتنا، مهما اختلفنا وافترقنا رح ترجع وحدتنا. لو كل الناس تجمعت قتل الناس شرعت، قالوا سوريا تقسمت لما الأطفال تيتمت. لا تتغير مهما تغيروا الناس، سوري قديم بالأصل هو الأساس. يا اخي ذكريات الماضي عم تاكلي روحي، كل ما اصفن باللي صار فينا عم بتزيد جروحي. قلوب الناس صارت سودا، نظرات عيونهم تكوي.